رولا ابني عمره 16 سنة بيعاني من شخير قوي وقت النوم. شخير هو تضيق بالبلعوم الأنفي، وهذا عمر 16 يا إما يكون عنده تضيق نتيجة تراكم شحوم. إذا كان بديني كتير كمان البدانة بتسوي كمان تراكم شحوم والسمنة، وتضغط كمان على الحجاب الحاجز، بتزيد من تراكم، بتزيد من صوت الشخير، وهي نفسها بتسبب تراكم شحوم. أو إذا ممكن يكون عنده زوائد لحمية، يعني العمر 16 ممكن يكون في زوائد لحمية أو ضخامة لوز، هاي بتسبب شخير وبتتعالج طبعا بالاستئصال. يعني هلا كمان إذا الإرهاق التعب كمان بيسوي ارتخاء بمنطقة البلعوم، ارتخاء بالعضلات، وبتسوي شخير. وكمان إضافة للشيء إذا كان عم بنام بوضعية إنه راسه منحني لتحت والدقن لتحت والمخدة غير مريحة، ممكن تسبب شخير يعني. فبهالحالة تغيير الوضعية بيساعد. لكن على الأغلب بهالعمر ممكن يكون عنده زوائد لحمية، زوائد أنفية لحمية، هي عم تسبب له الشخير يعني.